الو. ايه يا دكتور مارك، انت فين؟ انا جاي على الطريق. طيب ماشي، يا ريت بسرعه علشان يعني انا بعمل البحث وعايزه فيه تجارب كده ومتوقعات في القاع تحصل، وعايزه اقدمها في معمل العقيده مستوى التاني. اوكي حاضر ماشي بسرعه يا ريت. حالا. اوكي مفيش مشكله. بص انا عملت البحث وفي محتوى البحث بقى حاجات كتير. في طبيعه واحده بيتم طلعه متجسد هو ابن الانسان في المناسبات تدل على اللاهوت، وعندنا ايات كتيره من الكتاب بتثبت ان الطبيعه واحده، ونؤمن ان في مشيئه واحده وفعل واحد، وان الطبيعه الواحده بالالام، وعندنا معجزات من الذي كان يصنعها اللي هو اللاهوتو او هو اللاهوتو واحده. عامل ايه ازيك يا دكتور ماركو؟ معلش قطعت عليك. لا تعالى. طب كانت زحمه. لا تعالى هنا في المعمل. خليك انا اقعد مع المحاضرين. احب اقعد. طيب وكيف الحكايه مشتركه مع الكاثوليك ده محتوى البحث؟ طب تعالى بقى عشان عندي اسئله كتير ومتلخبطه حاجات كتيره قوي. ايه بس ايه اللي حصل؟ بص يا دكتوره منيره، يعني انت ركزي خدي البحث وفي حاجات لو كده راجعي. طب ممكن بس ثواني، انا عندي حبه حاجات كده راح اظبطها في المعمل. لا ثواني، هات الحاجه هنا. انا بس كنت عايزه اقول لك على حاجه، في حاجات كتيره قوي انا متلخبطه فيها ومش فاهمه فيها اي حاجه. طب قولي لي حاجه منهم كده انا اقدر اساعدك فيها. ربنا ازاي ما بيتغيرش مع ان كل حاجه حوالينا بتتغير؟ النقطه دي عايزه اعملها تجربه ومش عارفه اوصل لها وعايزه اثبتها في المعمل. بسيطه جدا. طب ركزي معايا دقيقه واحده. انت المشكله بتقولي ازاي ربنا ما بيتغيرش مع ان كل حاجه حوالينا بتتغير. طيب انت شايفه ده لونه ايه؟ ابيض. وده لونه ايه؟ اصفر احمر او برتقالي. طيب احنا لو عملنا كده او يعني ايه هي تقلقش. ايه ده اللون رجع زي ما هو، لون واحد نفس الاول مع فرق التشبيه. يعني هو دي فكره بسيطه. اللون اتغير اهو، ما اتغيرش. لا ما اثرش فيه. يبقى ربنا ما عندوش تغيير، لان هو قال كده انا الرب لا اتغير في ملاخي 3:6. انا الرب لا اتغير. ماشي يا رب اكون وصلت لك معلومه. دكتوره مارينا سجلي ده عشان هنكتب في البحث. هشوف بقى دكتوره كريستين. لا اهي شفتها، تعالي لي. انت فين؟ ازيك؟ عامله ايه اخبارك؟ الحمد لله تمام. بصي عامله ايه؟ متلخبطه شويه عشان مضغوطه في البحث ونفسي. مش قلت لك عايزاه تسلمي كل حاجه لربنا وما تخافيش. بصي انا كنت عايزه كده في حاجه كده عايزه اسالك. هو انا كنت عايزاكي تثبتيني يعني ازاي ربنا طلع بمسؤولته ولاهوته مع بعض، مع ان ده عكس قوانين الجاذبيه. نيوتن. ايوه احنا درسناها في اعدادي وفي ثانوي وفي كليه. شيلي بقى ان هو طلع زي بلاهوته ونسوته كده مع بعض. طب بصي ده انا هجيب حاجه واجيب اخرش. عرفتي بقى تنفخي البالونه دي من غير ما تتنفخ؟ انفخ من غير ما انفخ؟ احنا جايين ده سحر ولا جربي كده تنفخيها من غير ما تنفخيها كده، من غير ما تحطيها في القطعه تنفخيها خالص. يعني انفخ من غير ما انفخ؟ مش هعرف انفخ من غير ما انفخ ازاي؟ يعني افتح بوق الوقت ازاي؟ يعني تنفخيها من غير ما تنفخيها. ممكن اعمل حاجه بسيطه فتتنفخ من غير ما انفخ. هي فعلا بتتنفخ من غير ما تنفخ. لحن بتقول ثالوث في واحد وواحد في ثالوث الآب والابن والروح القدس. 3 بقى في واحد. ايه المشكله؟ ربنا 3 في واحد. ازاي 3 في واحد؟ اثبت لي ده. انت مهندس. انا؟ ايوه. عندك حاجه تثبت ده؟ ان 3 في واحد؟ جاي من الشغل ومعيش اي ادوات ولا حاجه اثبت لك بيها. طب اتصرف. تعالى اعمل. بصي طيب، انا معايا مثلث جايبه من الشغل. نقدر نعتبر ان المثلث ده مثلث ذهب،
المثلث ده مثلث ايه؟ دهب. ده ذهب مش ابيض. تخيل. طيب لو احنا قلنا ان كل راس من المثلث دي تعبر عن الاب والابن والروح القدس، هو ده كم مثلث؟ ودول كم راس؟ يبقى 3 في 1 ولا مش 3 في 1؟ طيب نقدر نقول ان كل مثلث من دول ذهب ولا مش؟ كل راس من دول ذهب ولا مش ذهب؟ الراس دي ذهب ولا لا؟ والراس دي ذهب ولا لا؟ والراس دي كمان ذهب ولا لا؟ كلهم في الجوهر ذهب، زي المثلث بالظبط في الجوهر ذهب. كل اقنوم من الاقانيم في جوهره هو الله بذاته، صح كده؟ صح كده. طب نقدر نقول انه الراس دي لو سمينا الراس دي الف والراس دي ب والراس دي ج، ان الف هي ب؟ هما الاثنين واحد؟ لا، دي راس الف دي راس ب. ولو كنا نقدر نقول ان الف هي ب، كانوا الاثنين انطبقوا على بعض، ما بقاش فيه مثلث، ما بقاش فيه وجود لله. لو ما كانش الله 3، الله مثلث اقانيم، الاب والابن والروح القدس. ان ما كانش فيه اب وابن وروح قدس مش هيبقى فيه وجود لله اساسا. شكرا جدا. حلو كده يا دكتور؟ فهمتي؟ كده التعليم بالمشاركه ده اكثر من رائع. اعتقد ان احنا لما نبدا المحاضره هم اكثر ناس هيستفادوا منها، لان هم بحثوا كويس جدا يعني، وجابوا لنا بعض وسائل الايضاح الاكثر من رائعه تستاهل تسقيفه قويه.